Because I have a bad life in Morocco. We don't have a right there. We don't have anything. They give me the drugs, alcohol, cocaine. They give me these drugs to die one by one. The government want this. We want a good life. We want their rights. We want also good food. We want good life. You make in the month 3,000 dirham. $300. $300. Yeah. In Morocco, all month. In Morocco, this is a bad life. Yeah, I understand. There's not hunger. Sudan is in war. Morocco's not in war. Morocco has food. And Morocco has housing. Sudan war. This is in the background. If you live in Morocco, you don't see that. All the things bad. If you have money in Morocco, you have a better life. باش كيهضر على بلادو، وطبعا كل شيء بالكذوب. بالنسبة للناس اللي ما فهموش اش كيقول، هذيك الانجليزية ديال الله يحسن العوان ديال جدريال، قال لك في المغرب كيعطيوه الكوكايين وكيعطيو، يعني الدولة المغربية كتعطي للشباب الكوكايين ولا l'alcool ولا drogue وتتقول لهم خذوه باش يموتوا عرق بعرق. هذه الدولة المغربيه. قال لك ما عندهمش الحريه، ما عندهمش حقوق التعبير، ما عايشين ما حتى شي حاجه. صوروا المغرب للناس كانه جهنم، لان فعلا هنا انا نعاود نرجع اللومه للدولة المغربيه، حيت منين خلات بحال هاد بوزبال عايش داير les bagues، les bagues راه 3 المليون اللي داير، اللي ما عندكش وكتشد كما تدعي 300 دولار، ها les bagues ب 3 المليون. كون كنتي فعلا مقموع كون راك بحال ما خليتي الجزائريين ما يقولوا. والاخر ولد الحرام تيقول ليه المغرب ما فيهش الحرب، المغرب عندكم الماكله، عندكم الديور، وتعطي المثال بالسودان، كيقول لي السودان عندهم حرب. ايوا واش غنقول لكم، بهدلتونا، الله يعطيكم شي مصيبه. انا بغيت ربي له يسهل عليكم، وراه ما كيسهلش عليكم ربي. كتبقاو شفاره، كتمشيو شفاره، كتبقاو شفاره، كتمشيو بزنازه، كتبقاو بزنازه، كتمشيو كتكريسيو، كتبقاو كتكريسيو تما كاينه، وما كتقدروش حتى تجيو لبلاداتكم. انا كنتمنى من المخزن بحال هاد الكمامر هادو بعد الا عاش ان شاء الله ويرجع لبلادو، يبغي يرجع يشوف ماماه وباباه الا عنده اصلا، لان بحال هادو في الغالب تيكونوا ملقطين. حاشاك تكون مغربي حر. فاش ترجع دابا نتوما هاد النوعية هادي مشيتو ولكن ما درتوش حساب الرجعه. كنتمنى انك فاش ترجع ما يخليوكش تدخل لهاد البلاد هادي. قسم الا كان فعلا عندنا دولة تحترم نفسها، هاد الكمامر اللي ضربوا في بلادهم وبالكذوب ما خصهمش يدخلوا، خاص تحيد لهم الجنسية المغربية فعلا. Non seulement تحيد لهم الجنسية المغربيه، كيخصهم يتمنعوا من دخول هاد البلاد اللي هما صوروها على انها جهنم وصوروها على انها جحيم. ما عندكمش الحق تجيو. الشمكار كيكذب بلا فرانات، زعما بحال هابط مع شي دردايبه كتطلقيه هكا وتيهبط بوحدو. قال لك عندك الفلوس تعيش، ما عندكش ما تعيش. راه فين ما مشيتي، راه حتى في ديك الدولة اللي مشيتي فيها الا عندك فلوس تعيش، ما عندكش فلوس غتشمكر لامك في الزنقه. وكران كرام اللي كنلقاوهم تما كاينه تحت القنطرات، مليوحين تحت القنطرات، وتي تي تيجيو تيسعاو في الطوبيسات وتيسعاو في الطريق. هما كران كرا بزاف منهم موجودين، وراك شفتي فين مشيتي، دليل هذيك السبته اللي انت فيها، وراك شتي كي عايشين الناس. عندك تفكر غادي تسالي وغيقول لك هاك هاد الدار، هاد الطوموبيل، ها يقول لك ها، حيت راه هما هذوك اللي كتكذب عليهم راه كيجيو للمغرب وعارفين اش واقع في المغرب، وعارفين كي دايرة الحياة في المغرب، وعارفين كي دايرة المعيشة في المغرب. لعنه الله وعليكم ليوم الدين. والله لا طفرتو، غتبقاو سعايه بحال هكاك، حيت هنا عندكم كحل، بينتو واحد الحقد راه ما يمكنش. ما قالوها جزائريين اللي عندهم القمع ديال بصح كيتهزوا من الغاليغ ديالهم، ها ما قالوها يمنيين اللي عندهم الحرب، ما قالوها الافارقة والسودانيين اللي عندهم الحروب الاهليه، حتى واحد ما قال هذا الشيء الا نتوما المصريين.